السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى إن شاء الله تكونوا جميعا بخير وبصحة وسعادة. ده الجانب السيليكون الحراري يا جماعة اللي احنا كنا عملنا الجزء الأول بتاعه في الفيديو اللي فات، وأنصح طبعا أي حد بيشوفنا دلوقتي إن شاء الله إنه لو ما كانش شاف الجزء الأول يشوفه، علشان بس يبقى فاهم إيه الخطوات اللي احنا بنعملها، لأن الحاجات اللي احنا عملناها طبعا في الجزء اللي فات أنا مش هكررها في الجزء ده حرصا على الوقت. يعني عايزين بس نشوف الفكرة هتكمل إزاي. فزي ما انتم شايفين كده، بعد ما خلصت انا السيليكون في المرة اللي فاتت عشان اعمل الحاضن الفايبر، ببدأ اشيل الاطار الخارجي اللي احنا كنا عملناه بتخانة 5 مللي. بعد ما شلت الاطار يا جماعة ببدأ اساوي الحواف بتاعة السيليكون. خدوا بالكم انا مش بساوي الحواف بتاعة السيليكون، انا بشيل الطبقة اللي كانت فوق الاطار، لان الاطار نفسه اللي احنا كنا عاملينه من الجبس هو اصلا عامل حدود للسيليكون وعامل تخانة بنفس تخانة الاطار للسيليكون. لكن اللي انا بشيله ده يا جماعة اللي هو السيليكون اللي كان بيطلع مني فوق الاطار، تمام، او فوق الشكل الجبس اللي احنا كنا عاملينه. بعد ما سويت الشكل زي ما انتم شايفين كده يا جماعة تماما، ونضفت الجبس وزودت القطعتين دول بس عشان القاعدة كانت اصغر، ببدأ احط علامات اللي هي القطعة المربعة ديت بنفس الطريقة اللي أنا عملتها لما كنت بحط علامات للسيليكون، لكن العلامات دلوقتي معمولة عشان الحاضن الفايبر. لو تفتكروا يا جماعة أنا قلت لكم سطح السيليكون الحراري ده ما بيكونش ناعم، ما بيكونش مستوي زي السيليكون الربر، ولذلك احنا سويناه لو تفتكروا يعني بقليل كده من الفازلين، وخلينا السطح بتاعه يعني قدر الإمكان يكون مستوي. لكن حاليا خايف ان الفايبر لما ابدا احطه على السيليكون يدخل في المسام الرفيعه ديت فيسبب لي مشكله ويخلي السطح بتاع الفايبر مش ناعم. فانا زي ما انتم شايفين حاليا عملت شويه جبس صغيرين وبدات ادهم بيها الشكل بتاع السيليكون من الخارج عشان اسد اي مسام غطسه في السيليكون. طبعا قبل العجين ما ينشف ببدأ أنظف بالفرشة كده عشان أشيل العالي وأخلي بس اللي في المسام. بعد ما عملت الخطوة دي يا جماعة ببدأ أعزل كويس. استخدمت الشمع الأمريكي في الحالة ديت في العزل، يعني حسيت إنه ممكن يكون أفضل وأضمن شوية، وعزلت السطح زي ما انتم شايفين كاملا السيليكون والجبس عشان أعمل الحاضن. ده بوليستر عادي يا جماعة، عليه شوية سبيداج عشان بس التخانة أو السمك بتاعه يكون أقوى شوية يعني، وعليه طبعا الكوبالت وعليه المصلب. مش عايز ادخل يا جماعة في طريقة تحضير البوليستر او الفايبر اللي هتشتغل بيه، يعني متهيألي لو حد حابب انه ياخد خبرات اكبر ممكن يروح لقنوات متخصصة في الموضوع ده. لكن انا هقول بس خبرتي الصغيرة في القصة ديت، ان دايما النسب يا جماعة ما بتبقاش ثابتة. يعني لما انت حد هيقول لك تحط مثلا كوبالت نسبة 1 أو 2 أو 3% على مش عارف كام، ونسبة المصلب كام على كام، الحاجات دي يا جماعة من خبرتي ان بتختلف باختلافات بسيطة جدا. يعني ممكن النسب دي تختلف ما بين الليل والنهار، مش هقول لك ما بين الصيف والشتاء. يعني انت لو بتشتغل بالنهار ممكن تلاقي النسبة تختلف معاك لو بتشتغل بالليل. طب ايه الحل في القصة دي يا جماعة؟ الحل دايما انك انت بتختبر الحاجات دي بنفسك. انت لما هتشتغل مرة واثنين وثلاثة هتلاقي نفسك خلاص اتعودت، عارف بتعمل ايه. ومفيش حد يا جماعة من المحترفين اللي بيشتغلوا الشغل ده بيشتغل بالعيار. يعني ما هو بيقول لك حط 2%، لكن هو لما بيشتغل هتبص عليه تلاقيه بيمسك الجزازة كده ويفضي بقى سنة ويحط في الغطا ويفضي، هو لانه خلاص تعود يعني. فانت ما تصدق، مش قصدي ما تصدقهوش، لا هو عنده حق. الحاجات دي بتبقى تعليمات مكتوبة على الخامات نفسها، لكن مفيش حد بيشتغل بالتعليمات ديت. انت عشان تكون صنايعي شاطر انت بتعرف الخامة بتحتاج ايه عشان تعمله، تمام. مش عايز اطول في النقطة ديت، لكن احنا عملنا الطبقة الاولى زي ما انتم شايفين، وبعد كده ببدأ اعمل طبقة الشعر. لما بستخدم البوليستر لطبقة الشعر دي يا جماعة او الصوف اللي بيتحط ده ما بحط لهاش سبيداج، يعني باخد البوليستر من الصفيحة عليه كوبالت وعليه مصلب فقط لا غير. طريقة عمل الفايبر والشغل الفايبر مش عايز برضو اخلي الفيديو ياخد اكتر من وقته فيها، عشان كلنا عارفينها او كلنا ممكن نروح في اماكن تانية او قنوات تانية نعرف الطريقة بالظبط.
احنا هنا الفكرة كلها بتاعتنا ايه نتيجة السيليكون الحراري اللي هتظهر بعد ما نعمل الجانب. تمام. ولذلك احنا هنعدي المرحلة بتاعة الحاضن الفايبر. وزي ما انتم شايفين كده يا جماعة، انا اديت له طبقتين من الشعر مش طبقة واحدة. وزي ما انتم شايفين كده الشكل تمام. خلص. عشان ابدأ اعمل الجزء الثاني من الجانب لازم احل الشكل كله زي ما انتم شايفين كده، بالجبس، بالرملة، بالفايبر، بالسيليكون. اوعى تفكر مرة وانت بتعمل جانب مثلا انك انت تشيل قطعة من دول، انك انت تشيل الحاضن او تشيل السيليكون وترجع تركبها تاني تقول مثلا يعني لما انضف الشكل. لا، انت تطلع كل حاجة زي ما هي، زي ما انت شايف كده بالظبط، وتنضف الشكل وكل حاجة لسه ثابتة فيه، القاعدة والسيليكون والفايبر. طبعا لازم انضف كويس واخلي السطح بتاع الجزء التاني من الشكل ده يكون نظيف تماما. زي ما انتم شايفين كده حتى المفاتيح او العلامات لسه في السيليكون طالعة، وفي الفايبر انا بشيلها وبنضف مكانها كويس خالص. لازم السطح بتاع السيليكون والفايبر والشكل نفسه يكونوا نضاف تماما، مفيش اي اثار للجبس عليهم او للرملة اللي احنا اشتغلنا بيها. اي قطعة من الجبس ولو صغيرة ما بين الشكل وما بين السيليكون تحاول تشيلها زي ما انا بعمل دلوقتي، لان اي قطعة هتفضل ولو بحجم مثلا ذرة الرملة الصغيرة ديت هتسيب اثر في جانب السيليكون. بعد ما خلصت حطيت الشكل زي ما انتم شايفين قدامي، وهبدأ اعمل اطار من الجبس زي الاطار الاول اللي انا عملته في الجزء الاول. بس الاطار اللي انا عملته في الجزء الاول كنت عامل رسم ومخلي الاطار خارج الرسم. انا هنا يا جماعة الاطار بتاعي بعمله خارج السيليكون. الاطار بتاعي هيكون فوق الحاضن الفايبر لكن ما يوصلش للسيليكون او ما يعديش السيليكون، ما يبقاش فوق السيليكون، يبقى فوق الحاضن الفايبر فقط لا غير، ويبقى بنفس رسم السيليكون زي ما انتم شايفين. متهيألي الصورة موضحة انا بعمل ايه. تخانة الاطار برضو زي ما احنا عملنا المرة اللي فاتت نص سنتي قدر الامكان، والسطح يكون مستوي تماما ونضيف. هنا برضو بزود القاعدة يا جماعة زي ما انتم شايفين، لان القاعدة كانت صغيرة لما بدأت اركبها انا يعني، بس المهم ان انا بعمل الشكل زي ما انتم شايفين كده بالظبط. الاطار والقاعدة يكونوا بنفس الحجم مع بعض. بنضف كويس جدا، اي اثار للجبس على الشكل بشيلها. طبعا الشكل لمع زي ما انتم شايفين كده لان انا طبعا حطيت له العزل وعزلته. وببدأ ان شاء الله في مرحلة عمل طبقة السيليكون شايفينها. خدوا بالكم العزل في المرحلة دي مهم جدا، يعني لو انت ما عزلتش السيليكون من السيليكون طبعا هيمسك في بعضه اكيد، فلا بد انك تعزل السيليكون كويس وتعزل بمادة عزل كويسة. متهيألي كمان احنا خلاص في الفيديو اللي فات شفنا طريقة عمل السيليكون او يعني وضع السيليكون على الشكل، بس حابب بس أأكد تاني إنك لازم تشتغل بدقة متناهية في الأماكن الصغيرة ديت يا جماعة. هو من الحاجات اللي أنا عرفتها أو اللي قدرت أحصلها من المعلومات اللي قدرت أحصلها عن السيليكون الحراري ده، إنه هو فعلا ما بينفعش في الأشكال اللي زي كده. يعني لو أنت عندك شكل فيه تفاصيل صغيرة زي ديت ما انصحكش تعمل بيه الشكل. يعني هو اداني نتيجة كويسة، مش هقول نتيجة وحشة، ولكن متعبة بصراحة في الشغل. احنا عشان الخطوات دي شفناها يا جماعة في الفيديو اللي فات، مش هنطول فيها، هنعديها ان شاء الله على طول. زي ما انتم شايفين كده انا خلصت الطبقة الاولى وهبدأ اعمل طبقة الشاش اللي احنا عملناها برضو وعرفنا طريقة عملها ازاي. وزي ما انتم شايفين كده خلصت خلاص السيليكون. ببدأ اشيل الاطار الجبس اللي احنا عملناه. متهيألي برضو الصورة موضحة. ده الاطار الجبس اللي احنا حطيناه على شكل الفايبر او الحاضن الفايبر. ببدأ بعد كده اساوي الشكل السيليكون بالقطر وبقطع الزيادات وبخلي الشكل نضيف زي ما انتم شايفين. وبعد ما خلاص قطعت الزيادات كلها وسويت الشكل زي ما انتم شايفين كده، بحط طبقة من الجبس زي ما عملنا في الجزء الاول برضو عشان اسد بيها المسام، عشان برضو اعمل الحاضن الفايبر التاني او النص التاني من الحاضن الفايبر. من الحاجات اللي استفدت منها يا جماعة في عمل الجانب ده بصراحة اللي هي العلامات المربعة ديت. العلامات المربعة برضو نتيجتها كانت ممتازة في قفل الجانب. تمام. يمكن عايز اقول بس يا جماعة يعني بعض الناس لما شافت الفيديو ده بعض التعليقات جاتني ان مثلا السيليكون الحراري مش كويس، ان السيليكون الحراري مش مفيد، ان السيليكون الحراري بينكمش مع الوقت. انا يا جماعة قلت في الفيديو اللي فات ان انا بجرب الفكرة، بجرب معاكم،
والنتيجة هقول عليها. يعني في حد بيقول لي ان يختبر الجانب ده بعد 6 شهور. يا جماعة بعد 6 شهور الجانب ده لو قعد معايا يعني ان شاء الله والنتيجة بتاعته فيها اي حاجة برضه هقول لكم عليها ان شاء الله. يعني ربنا يدينا العمر واحنا مع بعض. يعني اقصد دي تجربة انا بعملها. انا مش بقول لك ان انا واثق من نجاحها تماما، ولا بقول لك اعمل زيي واشتغل بيه. انا بقول لك بعمل حاجة وبحاول انا وانت نشوف النتائج تبقى عاملة ازاي. تمام. ايه المفيد في طريقة عمل الجانب، او ايه اللي ممكن نطلع بيه يعني او نستنتجه زي ما احنا بنقول كده من الشغل ده؟ اللي هي الطريقة يا جماعة، طريقة عمل جسمة الشكل، طريقة عمل المفاتيح، طريقة مثلا تركيب القاعدة، طريقة عزل الشكل. كل دي حاجات ممكن نستفيد منها مع بعض واحنا بنعمل شكل زي ده. بعد ما خلصت الجانب تماما الحمد لله، اول خطوة بعملها ان انا بشيل القاعدة زي ما انتم شايفين كده اللي انا مثبت عليها الشكل. بعد كده باستخدام الصاروخ بساوي كل الحواف بتاعة الفايبر مع بعضها طبعا. ويعني مش عايز أأكد برضو، دايما بقول كده لما بيجي سيرة الصاروخ معايا في أي شغل، خلي بالك لو أنت بتعرفش تستخدم الصاروخ ما تستخدمهوش. الصاروخ من الحاجات المؤذية جدا في شغلها. بعد ما سويت الحواف تماما زي ما انتم شايفين كده، هبدأ أسمي الله وأفك الجزئين من بعض. الحمد لله رب العالمين الجزئين حلوا بسهولة تماما. شايفين الجبس اللي احنا حطيناه على السيليكون طلع في الفايبر. هو ده المقصود، ان انا ما كنتش عايز المسام دي كلها تطلع في الفايبر. بعدين ببدأ افك القطعتين من بعض. هي لحظة الحقيقة كده يعني مع بعض هنشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لان انا في اللحظة اللي انتم شايفينها ديت ما كنتش متأكد ايه النتيجة يعني بالظبط. انا بختبر الشكل معاكم في نفس الوقت. الحمد لله رب العالمين يعني يعتبر نتيجة مرضية جدا. يعني كوني بعمل جانب بالسيليكون الحراري أول مرة بالشكل ده، النتيجة الحمد لله كويسة. أنا مش بتكلم عن نفسي، بتكلم على السيليكون الحراري نفسه. يعني إنه يدي لك نتيجة بالشكل ده مقبول جدا يا جماعة. لأن زي ما قلت لكم مقارنة بالسعر طبعا. وحتى العيوب اللي طلعت في الشكل يعني من جانب السيليكون عيوب بسيطة يعني ما تأثرش إن شاء الله في الشكل. ويمكن كمان لو الواحد اهتم شوية أو اشتغل بدقة شوية ما كانتش العيوب دي طلعت. اللي هي زي ما انتم شايفين، يعني شايفين قطعتين 3 من السوس أو من الفقاقيع ظاهرين في الشكل. وعلى فكرة في نص واحد بس من الشكل، يعني النص الأول كان كويس خالص ما كانش فيه أي مشكلة. تمام. يعني متهيألي مفيش عيوب يعني كبيرة هتأثر في الشكل كشكل عام. طبعا القطعتين دول بنضفهم بغسلهم، بغسل حاضن الفايبر وببدأ بركبهم مع بعض. ممكن نستفيد من الفيديوهين دول يا جماعة، الفيديو ده والفيديو اللي فات، حتى في طريقة التنفيذ نفسها بتاع الجالب. يعني شايفين الجالب نفسه السيليكون بيركب في الحاضن بشكل كويس، وبيقفلوا القطعتين مع بعض. القطعتين السيليكون بيقفلوا بإحكام شديد. يمكن ده بفضل الله طبعا الأول، وبفضل القطع اللي احنا عملناها من العلامات المربعة ديت. تمام. والقطعتين الحاضن برضو الفايبر لما بنقفلهم على بعض زي ما انتم شايفين بيقفلوا بإحكام تام. بصراحة يعني جانب كويس خالص، يعني شايفه أنا ممتاز. إن شاء الله الفترة اللي جاية ديت هنعمل فيديو إزاي هنصب عليه بخامة الجبس إن شاء الله. وزي ما انتم شايفين حتى أنا بقفله بمشابك الورق. يعني أتمنى إن شاء الله يا جماعة في آخر فيديو إن أنا أكون قدرت أقدم معلومة تفيد الناس إن شاء الله، وأتمنى أكون قدرت أوصلها بشكل بسيط وسهل. وفي آخر فيديو ما تنسوش تدعوا لي بالتوفيق زي ما بقولكم كل مرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.